السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل صينية البطاطا مع اللحمة المفرومة والخضار بنكهة كتير طيبة ومميزة. أكلة جدا لذيذة وسهلة التحضير. بمقلاية فيها شوية زيت نباتي حضيف 2 بصل مفروم، بدي أقلبهم وأقليهم شوي حتى يدبلوا عندي ويتغير شوي لونهم. بس يوصلوا لهيدي المرحلة بدي أضيف عليهم 4 حصوص توم مهروس، بالإضافة لربع ملعقة صغيرة من الزنجبيل المبشور. إذا ما بتوفر عندكم فيكن تستغنوا عنه، فيكن كمان بعدين مع اللحمة تستعملوا بودرة الزنجبيل. إذا كمان مش متوفرة مش مشكلة، فيكن تستغنوا عنها بشكل كامل. بقلب المكونات شوي حتى أعطي للثوم تقلية خفيفة، وبعدين بدي ضيف نصف كيلوغرام من اللحمة المفرومة. بقلبها مع المكونات مجرد بس تاخد لون عندي، ما بدي اياها تستوي بالكامل لأنه بعدين كمان حنعطيها وقت مع باقي المكونات. دايما بس بدنا نضيف اللحمة المفرومة بنضيفها على مقلاية حامية تكون حماوتها منيحة كرمال ما تنزل اللحمة كتير مي وتصير تعلق عنا. بس نوصل لهيدا اللون هلأ بدنا نضيف حبة جزر قطعتها لشرائح طويلة، فيكن تقطوها بالشكل اللي انتو بترغبوه. 1 فليفلة خضرة مقطعة مكعبات صغيرة. ملعقة صغيرة حبق مجفف، ملعقة صغيرة كاري، نصف ملعقة صغيرة فلفل أسود، ونصف ملعقة صغيرة فلفل أحمر حلو. نخلط المكونات منيح مع بعضها، ما منضيف ملح هلا لأنه بعدين بدنا نضيف صويا صوص على المكونات، فما بدنا يطلع عنا ملوحة زيادة. هلا بعد ما ينخلطوا بشكل كامل مع البهارات بدي غطي على المقلاية واتركها من 5 دقايق ل10 دقايق على نار هادية لمتوسطة حتى يدبل الخضار عندي بشكل كامل. وهيك صارت جاهزة عنا. شايفين كيف الخضار أخدت استواء كامل وكمان اللحمة المفرومة مستوية عنا بشكل كامل. هلأ بدي أضيف عليهم 4 ملاعق كبار من الصويا صوص، بالإضافة لملعقتين كبار من العسل وملعقتين كبار كمان من الخردل. هال3 مكونات اللي ضفناهم آخر شي كتير بيلبقوا على بعضهم وكتير حياتوا طعمة طيبة مع اللحمة المفرومة والخضار. وهيك كمان بنكون عم نغير شوي عن النكهة وعن البهارات اللي دايما بنعملها مع اللحمة المفرومة والبطاطا. هيدا القوام النهائي لخلطة اللحمة المفرومة والخضار اللي عنا اياها. ما فيها سوائل كتير، بنفس الوقت منا ناشفة كتير. هلأ بدي طفي عليها وبتركها على جنب لبين ما حضر البطاطا. يلزم لنا 7 حبات بطاطا حجم وسط، مش كتير صغار ولا كتير كبار. قشرتن وغسلتن وهلأ بدي أقطعن. هقطع البطاطا بسماكة متوسطة، مش كتير سميكة ولا كتير رقيقة، بس تكون ميلة أكتر لأنها تكون رقيقة أفضل مما أنه تكون كتير سميكة. منكمل على كل القطع حتى تخلص عنا كل الكمية. حملحن شوي، بهالوقت حميت الزيت وبدي ضيفن على زيت حامي، ومنقلي البطاطا بشكل طبيعي مثل ما منقليه دايما. انا بترك البطاطا بس نزلها بالزيت، اول شي بحركها شوي بس بعدين بوقف تحريك على الاخر كرمال بتكون البطاطا طرية، فاذا حركناها بتخبص جوا بعضها فبصير شكلها ما كتير حلو. بتركها مثل ما هي بس تجمد شوي بحركها، هيك بتضلها كل قطعة مثل التانية ما بيكونوا مخبصين جوا بعضهم. نقلي البطاطا حتى تاخد لون ذهبي عنا وتصير متحمرة شوي، وبعدين بنرفعها من على النار. بس نشيلها من الزيت منحطها على ورق حتى تتصفى من كمية الزيت اللي نازلة منها، وهيك صارت جاهزة عندي حتى بلش حتى بالصينية. بصينية الفرن من دون أي مسح لأي زيت لأنه البطاطا بقلبها كمية زيت منيحة. منبلش نحط أول طبقة من البطاطا المقلية بهيدا الشكل حتى نعبي كل الفراغات، ومن بعدها منبلش نحط خلطة اللحم المفرومة والخضار بشكل كامل. طبقة البطاطا اللي حطيناها أول شي حتاخد كل النكهة من اللحمة المفرومة والخضار من التوابل اللي حطيناها، كتير حتطلع طعمتها طيبة. منوزعها بالتساوي على كل الجهات، وبعد ما تتوزع بدنا نبلش نحط فوقها الطبقة التانية من البطاطا.
منحط قطع البطاطا بشكل نعبي كل الفراغات، وفوق البطاطا ححط شوية جبنة موتزاريلا، ما حكتر، فيكن تحطوا أي نوع جبنة بدكن إياه. حفوتها على فرن حامي على درجة حرارة 180 بالرف الأوسط، النار من الأسفل، تقريبا 10 دقايق ل 15 دقيقة حتى تسخن عندي من جديد. برجع بعدين بحمرها شوية من فوق حتى تاخد لون خفيف. وهيك صينيتنا صارت جاهزة للتقديم. منقدمها مباشرة هي وسخنة، بتعملنا كمية منيحة للعيلة، ما بتعمل كمية قليلة. حضروها لعيلتكن وكتير حتعجبكن إن شاء الله. فيكن تحضروا خلطة اللحمة مفرومة قبل بنهار، ودغري بنفس الوقت بس بدكن تقدموها بتصيروا بتعملوا البطاطا المقلية وبتفوتوها على الفرن. أكلة كتير سريعة ونكهتها كتير طيبة. وبنصحكن كمان تقدموها جنب اللبن أو الزبادي أو سلطة أو شوربة، لأنه هي الأكلة ما بقلبها صلصات أو صوصات، فكتير بتلبق على هالاشياء. إن شاء الله يكون عجبكن الفيديو، بتمنى منكن تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.